بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض ان شاء الله حل مسائل على related time rates. مسألة معانا بتقول ايه؟ MA and MB are two perpendicular straight roads. يعني عندي two perpendicular straight roads meet at M. لو قلنا مثلا ده ال A وده ال B وده ال M. C is a house on the road MA. يعني عندي على الرود اللي اسمه MA في بيت هنا اسمه C at a distance 3 كيلومتر from M. يعني دي كده 3 كيلومتر. A man is walking on the other road MB towards M. يعني نفترض في راجل واقف هنا كده وهو ماشي في الاتجاه ده ناحية الM with velocity 4.5 كيلومتر per hour اللي هي 2 times 4 plus 1 تبقى 9/2 كيلومتر per hour ناحية الايه؟ الM. هو عايز rate of change of the distance between the man and the house when the man is 4 كيلومتر from M. يعني لما يكون الراجل ده على بعد 4 كيلومتر من M عايز rate of change of the distance between the man and the house. الديستنس دي عايز الريت اوف تشينج بتاعتها. يعني لو مثلا احنا سمينا دي Z فهو عايز دي زد باي دي تي هتبقى بكام لما الراجل يبقى على بعد 4 كيلومتر من البوينت اللي اسمها M. طيب احنا دلوقتي عشان نجيب دي زد باي دي تي يبقى محتاجين ايكويشن فيها زد. طيب ايه الايكويشن اللي انا ممكن احط فيها الزد؟ عندي كده ده هو قال لي ان دول تو بيربنديكولار رودز يعني ده رايت انجل تراينجل، فممكن اقول ان الزد سكويرد ايكوالز 3 سكويرد بلس الديستنس اللي المان بعيد عنها عن الايه الديستنس ما بين المان والبوينت M. يعني دي هنسميها، ما اقدرش طبعا ان انا اديها الفاليو 4 لان الراجل ده عمال بيتحرك، فانا هسميها X. لو ده الراجل كان ثابت واقف هنا مش بيتحرك كان ممكن نسميها 4 كيلومتر، بس بما ان الراجل بيتحرك كده فالاكس بتتغير زي ما الزد بتتغير، كل ما بيقرب كده هتلاقي ان الايه ان الفاليو برضو بتاعت الزد عماله تتغير، فهنسميها X. فيبقى هنا z سكويرد بتساوي 3 سكويرد بلس x سكويرد. طيب في الحالة دي ايه العلاقة ما بين ال 9/2 كيلومتر بير اور والاكس سكوير؟ الاكس دي الفاريبل اللي اسمه x. هو قال لي ان ده الفيلوسيتي بتاعت الراجل وهو بيقرب من ايه؟ من البوينت اللي اسمها m، واحنا اعتبرنا ان ده البوزيشن بتاع الراجل. الاكس ده يعتبر البوزيشن بتاع الراجل بعيدا عن m. انت هتلاقي هنا ان طول ما هو عمال بيقرب من m الاكس عمالة بتقل، فيبقى دي x باي دي تي دي تعتبر نيجاتيف 9/2 كيلومتر بير اور. لكن لو الراجل كان بيبعد كنت اقول ان دي x باي دي تي هتبقى 9/2 كيلومتر بير اور، بس بما ان هو بيقرب يبقى معناها ان دي x باي دي تي ريت اوف تشينج اوف x ده decreasing، وده يعتبر الماجنتيود بتاعه اللي هو 9/2 اللي هو الفيلوسيتي بتاع الراجل ده. فانا دلوقتي عندي الايكويشن دي ومحتاج ان انا اجيب دي زد باي دي تي. هعمل ديفرنشيشن للايكويشن دي with respect to z t بقى 2 z دي زد باي دي تي equals ده constant بزيرو 2x dx باي دي تي. الايكويشن دي بتقول لي ايه؟ بتقول لي ان انت لو عايز الدي زد باي دي تي قول لي الاكس اللي انت واقف عندها بكام والزد اللي انت اللي ما بينك وما بين الهاوس سي دي بكام، والسرعه اللي انت ماشي بيها كام، او الدي اكس باي دي تي دي بكام. احنا عندنا الدي اكس باي دي تي ثابته اهي ما بتتغيرش نيجاتيف 9/2 كيلومتر بير اور، وهو قال لي الاكس بتاعتك هتبقى ب 4 كيلومتر. يعني لما يكون الراجل واقف على بعد 4 كيلومتر من البوينت ام هات لي الدي زد باي دي تي، بس ناقصني في الايكويشن دي الزد هتبقى بكام لما الراجل يبقى على بعد 4 كيلومتر بير اور. انا عندي ايكويشن بتربط بعد الراجل الديستنس ما بين المان والبوينت ام والديستنس ما بين المان والهاوس، فاقدر اجيب الزد اللي هي بتكورسبوند للاكس ايكوالز 4. فاعوض في الايكويشن دي هقول ان when x equals 4 هيبقى عندي z سكويرد بتساوي 3 سكويرد 9 بلس x سكويرد 16 25، يطلع من هنا z equals 5. طبعا positive لان دي distance. اجي كده انا معايا اهو الz ب 5 والاكس
ب4 والدي اكس باي دي تي بنيجاتيف 9 اوفر 2. حسب ال 3 بارامترز دول قول لي الدي زد باي دي تي بكام. فهنيجي نعوض هنا في الايكويشن 2 تايمز الزد ب 5 دي زد باي دي تي equals 2 times 4 times dx by dt اللي هي نيجاتيف 9 over 2. هلاقي 2 دي هتروح مع 2 دي، 2 دي هتروح مع 2 من ال 4 هنا، يبقى عندي نيجاتيف 18 over 5 dz by dt equals نيجاتيف 18 over 5 اللي هي نيجاتيف 3.6. طبعا اليونت هنا هتبقى كيلو متر بير اور، لان احنا افترضنا ان التايم هيبقى in hours وعندي الديستنس x كانت بالكيلومتر. هو قال لي هنا الديستنس هتبقى بالكيلومتر، يبقى يطلع معايا الدي زد باي دي تي اللي هو الديستنس الريت اوف تشينج اوف ذا ديستنس بين ذا مان اند ذا هاوس هيطلع نيجاتيف 3.6 كيلومتر بير اور. ده هو طلب في الحاله دي الريت اوف تشينج. فلما يقول لي الريت اوف تشينج يبقى انا اجيب اشوف الفاريبل بتاعي كان اسمه زد، اجيب دي زد باي دي تي هيطلع معايا الريت اوف تشينج. لو طلع معايا في البوزيتيف يبقى انا هكتشف في الحاله دي ان هو بيزيد، ان الزد بتزيد، بيحصل التشينج اللي بيحصل في الزد ده بيزيد. لكن لو طلع معايا بالنيجاتيف يبقى انا اعرف ان الزد دي بتقل. وطبعا بما ان هي طلعت هنا بالنيجاتيف ده كلام منطقي، لان مثلا لو الراجل كان واقف هنا وهو ماشي ناحيه الام، طول ما هو عمال يقرب، نفترض وصل للنقطه دي بقت هي دي الزد الجديده، فهتلاقي ان هو طول ما عمال يقرب من الام الزد عماله بتقل، فالريت اوف تشينج بتاعت الزد هتطلع بالايه؟ بالنيجاتيف. طب لو هو كان قال لي find the rate of increase of the distance، هاخد برضو الريت اوف تشينج ده بالساين بتاعته، والله طلع معايا بالبوزيتيف 3.6 يبقى انا بعرف ان هو بيزيد بريت 3.6. طب طلع معايا بنيجاتيف 3.6 يبقى انا فهمت من هنا ان هو لا مش بينكريز، ده بيديكريز في الحاله دي. طيب لو قال لي find the rate of decrease of the distance، هاخد الريت اوف تشينج ده بس اغير الساين بتاعته، اديله نيجاتيف ساين multiply باي نيجاتيف 1، فهقول ان الريت اوف ديكريز هيبقى 3.6 كيلو متر بير اور. طب لو نفترض ان هو اصلا الدي زد باي دي تي ده طلع كان معاه بالبوزيتيف، برضه لو هو طلب الريت اوف ديكريز هغير الساين، فساعتها هتبقى نيجاتيف ساين. فلما اقول لك الريت اوف ديكريز ايكوالز رقم نيجاتيف يبقى انت فهمت من هنا ايه؟ فهمت ان هو لا مش بيديكريز، ده هو بينكريز، والفاليو بتاعته اللي هي هتبقى نفس الفاليو بتاعت التشينج.